خويا، كيف كتشوفوا في هذا البرد وفي هذا الشتا وفي هذا الوحدة الليل وحنا خارجين الزنقة خارجين للشارع بسبب حكم بالإفراغ؟ حكموا لنا بالإفراغ اليوم وجاو لينا مع 10 الصباح، ريبوا لنا دارنا، ريبوا لنا فين كنسكنوا، ما عطاوناش اخويا فين نسكنوا. حنا مشردين في الشارع دابا بالليل. عندي خوتي صغار كيقراو وحتى انا كنقراو، عندي ماما هي حنا دابا في الشارع في الشتا والبرد، وخرجينا هاد الناس جايين بحكم بافراغ، جينا مع 10 الصباح مخرجينا بالعنف وبالقوه وطاردينا من دارنا. وحنا كان عندنا شهاده السكنه وعندنا لاكارت وكل شيء صايبناه باش نثبتوا بحقنا، ومهمين بلي كاينه استفاده مهمين بها، وما خرجت لنا لا استفاده لا والو. خارجين بالشارع بلا حتى شي حاجه، بلا حتى شي حق، بلا حتى شي تعويض، بلا والو. خارجين الزنقه في الشارع مع 12 الليل عباد الله، مع 12 الليل وحده الليل والدريه في الزنقه. عمري 16 عام ودابا خارجه للشارع، في هذا البرد. والسمر الناس هما اللي جايبين لنا مانطا باش نتغطاو. عندي وليدات عندي خوتي وليدات صغار، عندي اختي عندها 6 سنين وخويا عنده 7 سنين، خارجين للشارع في هذا البرد. حنا ما طالبين والو، طالبين غير فين يعطونا غير حقنا فين نسكنوا. باغا الشركه دوز الطريق، حنا ما حابسين الطريق، حنا ماشي ضد تهيئه زنات انها دوز الطريق، لا حنا موافقين على هذا الشيء، ولكن غير يعوضونا على هذا السكن، يعوضونا على هذا الشيء اللي سميتو راه ضيعونا في قرايتنا، ضيعونا في مستقبلنا، ما خلاوناش لا نقراو، ما خلاونا والو. يعني كانوا عندي فروض، كانوا عندي 4 الفروض مع الصباح ما مشيتش اليوم، كانوا عندي فروض في القرايه، وعندي لهذا العام سيزيام ماني كنقرا فيه، وعندي امتحان جهوي ما مشيتش ضيعت فروض وضيعت قرايتي. وهادشي كله بسببهم، شهور هادي وحنا كنتهددوا بهذا الافراغ، والصباح تم التنفيذ ديالو. حنا كنطالبوا من المحسنين جلاله الملك الله ينصرو، اللي كيشوف هذا الشيء واللي كيشوف هذه الحاله اللي حنا فيها يعتقونا، يديروا معنا شي حل. هاد الناس راه ظلمونا، هاد الناس هذا الظلم، هاد الشيء راه ما حقوق. فين هما حقوق الطفل اللي كدويو لينا عليهم؟ فين هما حقوق الانسان؟ فين هو كتحاربوا ضد التحرش؟ ودابا دخلت عليك بوجه الله. واش الدريه دابا خارجه الزنقه مع 12 الليل والوحده الليل، واش ما غاديش تعرض للتحرش؟ واش ما غاديش تعرض للاغتصاب؟ واش ما غاديش تعرض لبزاف الحوايج خايبين؟ شوفوها في وجه هاد الوليدات الصغار، هذه دابا خرجتيها في السنين الزنقه. شنو غادي دير ملي تولي عندها 18 عام؟ شنو غيكون مصيرها؟ واش هذه هي اللي بغيتيها تهز لك رايه المغرب وانت خرجتيها في 6 سنين وانت مخرجه للزنقه، 6 سنين وانت مخرجه للشارع؟ ما هي قرات بحال الناس؟ كتقول لي قريت اختي، قريت التربيه المواطنه. واش هذه التربيه المواطنه؟ كتخرجونا من التربيه الوطنيه التحضير وانتم كتخرجونا على التربيه المواطنه وانتم كتربونا عليها. علاش كتخرجوا فينا شباب حاقد على البلاد؟ علاش كتخرجونا حاقدين؟ حتى حنا بغينا مواطنين، بغينا نكونوا حب الوطن، بغينا حتى حنا نوصلوا، بغينا نقراو، بغينا نعيشوا حتى حنا مزيانين، بغينا نساهموا في تطوير هذه البلاد. ما بغيناش نكبروا حاقدين ونقولوا بلادنا ما عطاتناش، ما بغيناش نكبروا حاقدين ونقولوا بلادنا ما سكناش فيها، ما بغيناش نكبروا حاقدين ونقولوا بلادنا ما عطاتناش. بغينا حتى حنا ندويو بحال الدول الاخرى كل وطن، وهذا حقنا. هذا حقنا اننا نتمتعوا بالسكن ديالنا. هذا حق كل وطني يتمتع بسكن لائق. فصل 31 كيعطي الحق كل شخص يسكن، في كل شخص عنده الحق ديالو في السكن. ماشي كنطلبوا شي حاجه ما كايناش، كنطلبوا غير حقنا. باغيين يدوزوا الطريق، حنا ماشي ضد هذا الشيء، يدوزوا الطريق. حتى حنا بغينا تطور زناتها، حتى حنا بغينا المدينه تزدهر، ولكن غير يعطيونا، غير يعوضونا، غير فين نسكنوا. ما نضيعوش في قرايتنا، ما نضيعوش. هي الشتاء والبرد جايه وحنا في الزنقه وفي الشارع. شكون غيشوف فينا؟ شكون غيرحمنا؟ شكون غيعتقنا في هذا البرد؟ شكون كيشوف فينا في هذا البرد وفي الشتاء حنا خارجين للشارع؟ شنو غيكون مصيري انا بنت 16 عام خارجه الزنقه؟ شنو غيكون مصيري؟ كان حلمي انني نكمل قرايتي، انا بغيت نخدم، انا بغيت نوصل، انا بغيت نقرا بحال الناس، ما بغيتش نتشرد ونتعرض لحوايج خايبين في حياتي. ما بغيت نقرا وبغيت نوصل، بغيت نعرف هذا الشيء، بغيت نكبر وانا عارفه عايشه في وطن امن، وانا عارفه انني عايشه بخير. انني كنشوف ماما كل نهار كتبكي قدامي، كتقول لي يا بنتي غتخرجوا للزنقه، بنتي غتشردوا. ماما كل نهار كتبكي قدامي، ما قادره ندير ليها والو. وليت كندخل القسم، كان ماشي كنبغي نركز في الدرس،
ما كنقدرش نركز. حطيت انا معدلات زوينين في الدراسه ديالو ما خلاونيش نكمل، ما خلونيش نكمل قرايتي، ما مشيتش، ما كنمشي دخلت القياس، ما كنقدرش نركز في الدرس بسبب هذا الشيء. شهور هادي هما كيهدوا فينا وكيهما يدوا فينا بافراغ بدون حتى شي حاجه. والصباح جاو لينا خرجونا بالعنف وموهمينا، قالوا لي خرجي راه استفاده عند ماماك، سيري خرجي راه عطاوكم. ملي خرجنا ما لقينا والو، قال لنا الشارع مصيركم الشارع. علاش هاد الظلم؟ علاش هاد الحقر؟ علاش كتربيو فينا هادشي؟ علاش كتربيونا حنا حاقدين؟ علاش كتخليونا نكرهوا؟ علاش حتى عطاونا حقنا، عطاونا نتمتعوا بالسكن ديالنا، ما بغيناش نضيعوا، ما بغيتش نضيع في قرايتي، ما بغيتش نخرج للزنقه، ما بغيتش نبقى في هاد البرد وفي هاد الشتا، ما بغيتش نبقى في البرد ونتعرض لبزاف د الحوايج خايبين. خوتي الصغار كنشوفهم كيترعدوا في البرد قدامي، ما نقدر ندير لهم والو، كنطالبوا من جلاله الملك محمد السادس الله ينصرو، كنطالبوا منه ينصفنا ويشوف من هاد الحاله اللي حنا فيها، يشوف من حالتنا وحنا في هاد الحاله وفي هاد البرد وفي هاد الشتا. كنطالبوا حتى شي حاجه ما كايناش، كنطالبوا غير بحقنا في السكن. ريبوا لينا دارنا 2 متر عباد الله وحنا ساكنين فيه، والناس كلهم شايفين 2 متر كنعسوا في الدار. خويا الكبير عنده 18 عام عباد الله، وباقي كنعسوا حدا خوتو حدا خواتاتو. واش وغير قولوا لي واش هادي حاجه يتقبلها العقل؟ دوزوا الطريق، هما دوزوا الطريق وباقيين طامعين في هاد البنيه اللي جالسين فيه دابا. قال لك ما نلقاوكش فيه، خرجي لالا، ما عندكش الحق. كنمشي كنطالب شحال من مره مشيت، طلعت المشاويه، كنمشي انا كنمنق السوايع ديال مدرستي ما كنمشيش اليوم، كنمشي كنركع قدام الباشا، شحال من مره ركعت قدامه وطلبته، قلت لي سيد الباشا هادشي اللي كدير فينا راه حرام، وقفوا معنا ديروا لنا كي داير معرفه طوموبيلته ما كيشوفش فينا، كي معرفه طوموبيلته واحد ماشي، واحد جاي لك مع الصباح ريب لك دارك فين كتسكن وماشي ناعس مرتاح ما عارفينش هادشي اللي كنعيشو حنايا، ما عارفينش بلي واحد دابا راه جا ريب لك الصباح ودابا ماشي حاط راسو على المخده ناعس مرتاح، ما عارفينش مصيرنا حنا شنو غادي يكون، غيكون مصيري انايا دابا ملي غنكبر وغنشوف هاد الحاله اللي كنت فيها ملي كانت عندي 16 عام. فاش غنفكر شنو عطاتني البلاد، شنو عطاني الوطن، شنو عطاوني؟ انا ما بغيتش نقول بحالكم، ما بغيتش نكبر وانا حاقده، بغيت انا نفيق ونعقل نقول عطاونا متعونا بسكننا، متعونا بحقوقنا، عطاونا، ماشي نقول شردونا، ماشي نقول خرجونا على قرايتنا، راه عطاهم الله. هادشي اللي كيدير التسول والتشرد راه في المملكه المغربيه كلها فيها، جميع المناطق المغرب تمشي تلقاو وحدين سببهم هادشي، سببهم التشرد. هاد الحقوق كيدعيو بلي كاينين حقوق، عطيوهم لينا. علاش كتدعيو باللي كاينين؟ كتحاربوا التحرش، كل نهار كنشوفوا كتحاربوا التحرش، ودابا واش دخلت عليك بالله لوحدة الليل و12 الليل، دابا واش ما غاديش تعرض للتحرش؟ واش هادشي شنو هذا ظلم عباد الله، هذا ظلم عباد الله، ظلم. كنتمنى من كل هادشي اللي كنقول ما يوصلش غير للمسؤولين، يوصل جلالة الملك والمحسنين اللي شاف من حالنا، الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير، اللي شاف هادشي ينصفنا، يشوف من حالنا، راه حنا صافي ضعنا، حياتنا ضاعت. انا مابقاش تبان لي حتى شي حاجه، ضيعوني على فروضي، كان حلمي انني نكمل قرايتي، بغيت نقرا، بغيت نخدم، بغيت حتى انا نوصل، ما بغيتش نضيع في قرايتي، بغيت نقرا، بغيت نخدم، بغيت نوصل نحارب هادشي، ما بغيتش نبقى نشوف كيبقى فيا الحال وانا كنشوف هادشي كيجيو لينا مع الصباح، كيبقاو يهدوا فينا يوميا، كنتهدنا عندنا ماما هي اللي خدامه علينا. بعض المرات كنباتوا بالعشاء، كنباتوا بالغدا، ما كنتغداو ما كنتعشاو، باغينا نقراو، باغينا فين نسكنوا، باغينا فين نسطروا. وداك البيت دابا اللي كنا ساكنين فيه راه ريبو، وانتم كتشوفوا هي حالتنا دابا في الشارع، حنا في نصاصه الليل وفي الشارع، في نصاصه الليل عباد الله، كلشي داخل دارو، كلشي ناعس مرتاح، القايد ناعس مرتاح، الباشا ناعس مرتاح، القوات المساعده ناعسين مرتاحين، وحنا مخرجين الشارع، حنا ضيعونا الله ياخذ في حق في ما كان حيلو سباب. كنطالبوا من جلاله الملك محمد السادس الله ينصر يشوف من حالنا، كنطالبوا من جلاله الملك محمد السادس الله ينصرك ابو جلاله الملك محمد السادس يشوف من هذه الحاله اللي حنا فيها، وجميع المحسنين اللي شافوا هذا الفيديو يشوفوا من حالنا ومن حالات خوتي الصالحين.
قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.